صباح الخير. صباح الخير. قديش الساعة؟ كأني نمت كتير. لا ما نمت كتير، بس صار لازم تقومي، عنا شغل كتير اليوم. شغل شو؟ أول اشربي دواكي لشوف. تفضلي المي، بعدها قومي والبسي وانزلي، أنا عم بستناكي تحت. معقول هالشاب بيعشقني؟ أنت مزعوجة من شيء؟ لا بس شردت. أنا ركبت ماكينة الخياطة ابني، بدي أرجع أتشكرك. قد إيه حلوة هالطاولة؟ مو هيك؟ أمي عملتها بإيديها كرمالك طبعا. شكرا. صحة وهنا. لكان لجدد لك شايك. وانتي بدك؟ لا أخي يسلم، لسه في. تسلم لي. صباح الخير، ممكن نحكي شوي؟ صحة وهنا. احكي عم اسمعك. أنا تماديت كتير وخبصت، بعتذر منك. ما خبصتي هاندا، هذا السم اللي بقلبي. بس هيك عم تكسر قلبي. ينكسر، خليه ينكسر شوي. يمان. أول عيد حب لنا اليوم. بتتذكر وقت رحنا على التخييم بالسر؟ وانت هنيك بستني أول مرة، قلت إنه كنت متمنية هالشي، وهنيك قلت لي حبيبتي لأول مرة، وكانت الليلة اللي صرت قلت فيها تحت المطر. سامحني حبيبتي. سامحك، بس عندي شرط. شو رح نشوف؟ هلأ بدنا نشوف أنا وياكي فيلم حب حلو كتير. Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz, sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm. طلع بعيني، برأيك بحبها؟ Kalpte bir yarasın برأيي aşk بتعجبك. bugün öldü. وأنت قلي لشوف، بتحبني؟ أنا بعشقك مثل العشق، برجع فيكي بكل لحظة بنظري. بقول هي البنت هي حبيبتي. نفسك هلا. قلبي رح يوقف يا فريد. حاسة بسهولة. وأنا كمان. Thank you.